En fait شوفي، donc ساره تعطيكم des questions، نتوما كل وحده ت répondi في التابلو تاعها، بصح ما تغشيش عليها. شوفي، ما تشوفيش كاع التابلو تاعها، ومن بعد كي تقلبوا البلاطو تاعك. هذاك الشاطر تاع ومن بعد كي تقلبوا الشاطر تشفيلو هو اللي يقعد ال premier. ومن بعد كي تقلبوا les ardoises، normalement on va trouver la même réponse اذا تعرفوا بعضكم très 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 bien. OK، يلا عندك شنو بالزربه. Voilà. عندنا وقت، عندنا timing نمشيو على حسابه. OK، نبداو، مهم بالزربه. D'accord. OK، اول سؤال. تمسحي هكا، OK. شحال من ميدالية تحصلت عليها كوثر؟ يلا يلا كوثر، شو حسيتهم كوثر؟ يلا قمر، شوفوا الاجابة، شوفوا الاجابه، est-ce que كيف كيف؟ الاجابة بزاف، plus de 100. بزاف. بزاف بزاف، كيف كيف. Est-ce que c'est une bonne réponse؟ Est-ce que عندك plus de 100 médailles كوثر؟ Plus. Plus de 100 médailles. Oui, c'est ça. الله يبارك، سبحان الله، vraiment الله يبارك. ما شاء الله. Depuis qu'elle avait 7 ans. Bon, انا على بالي بلي plusieurs fois championne d'Afrique, plusieurs fois championne d'Algérie, championne arabe. Le meilleur, c'est l'Afrique. اللي ديت بزاف les médailles d'or, c'est sept fois championne d'Afrique. الله يبارك. Méditerranéen, arabe, في les tournois grand prix, grand chelem عندنا. ان شاء الله. لا، لازم يعرفوا، هما يعرفوا شوية. رحيمه، ما تزيديش تقطعينا. سمحي لي. الاسئلة. ان شاء الله. ان شاء الله. الاكلة المفضلة عند قمر؟ شنو؟ الماكلة اللي تحبها بزاف قمر. Alors. ولا نشوفوا مسحوا، نروحوا سؤال واحد اخر. الفريق المفضل عند كوثر؟ بصح واش من فريق؟ ديروا تاع football اذا. اذا تبعي، وشنو تبعي déjà؟ اي رياضه تبعيها؟ Football؟ تعرفي في ال football؟ الفريق اللي تحبيه انت. ايا نديروها football. ايا نديروها football. بلاش. ولا joueur خير. هيا روحي. انا خير. هذه نعرفها. شوفوا ال joueur اللي هذه. وهكا. ورونا نشوف الاجابة. علي. لا، انا صراحة عارفه هذيك، بصح بصح هذا اسمه خالد البال، بصح ولا ننتقها parce que انسان محترم والناس كاع تحبو. Normalement نحب في les joueurs تاعنا رياض محرز. نحب الاخرين، عندي mes amis des joueurs، بصح نحب رياض محرز، je sais pas، نحبو. نروح لسؤال واحد اخر. اللون المفضل عند قمر؟ دقيقه. La couleur اللي تحبها قمر؟ يلا يلا كوثر، شوفوا. نروح لسؤال واحد اخر. اللي يلمح. OK، نروح لسؤال واحد اخر مع بعض. وش هي الحاجة اللي ما تستغناش عليها كوثر كي تسافر؟ الحاجة اللي ما تستغناش عليها كوثر كي تسافر. نكتبها انا. نقدر غير حاجه؟ اكتبي حاجة اللي vraiment صح تحتاجها وتديها معاها. تحتاجها؟ لا لا. تديها معاها، ما تستغناش عليها. محال، c'est bon انايا. يلا كوثر. قمر راهي rapide عليك كوثر. تليفون. تليفون، JBL، الوسمو، ال baffle. نمشيو كيف كيف. معاها. راني شغل تلف هذيك، شغل راني نقصها. نروح لحد سؤال واحد اخر. اكثر صفة تكرهها قمر؟ الصفة اللي تكرهها اختك بزاف. بالك حاجة تقلقها عند الناس. اللي ما تحبهاش. Voilà، الكذب، je sais pas، كل واحد كيفاش. شوفوا مع بعض الاجابة. الخداع. L'hypocrisie. تقريبا كيف كيف. OK، bravo. Surtout الخداع. انا اللي غلطه في روحي، صح، بدلوها، انا اللي غلطه في روحي، الخداع. 2-0، ما كان يخادعني والو، انا رابحه ياك، انا رابحه. ما كاينش شكون يربح ولا ما يربحش، تربحوا كيف كيف. لا لا لا. اي compétition. Parce que ما نحبش نخسر. OK، نروحوا لسؤال واحد اخر. غنية دندنها كوثر بزاف في الطوموبيل، تعاودها بزاف كوثر، كي تخمي واش تغني؟ ماشي. استنايا. اي قمر حتكتب. نسيت اسمه ال chanteur. والله ما تجيبيها. نكتب اسمها معليش. الغنية ولا عطوني نشوف شنو هاد الغنية. مات بوكورا. Non, je me rappelle le jour où je t'aimais mon amour. كملي غنيها. مش حاجة تاع français راه. ولا غير بصح كانت تكتب لي انا كنت نكتب فيها. انت ما لقاتي برك تما يعرفوا بعضهم. parce que هي ما كاينش نسمع. نروحوا لسؤال واحد اخر. نضلوا كيف كيف. حاجة تزعف بزاف قمر. ودات تاع الصح. يلا يلا ما عندناش الوقت. حاجة يتنقل عليها رحيمه. Copiage interdit. يا اما ما نحبش اكتبي قمر اكتبي. واش انت تزكي عليهم هنا copiage. Copiage كي ما تدخلش دراهم. استنى وشنو؟ كي نخسر دراهم. كي نخسر دراهم. نروح لسؤال واحد اخر. نوع الافلام المفضل عند كوثر. نوع الافلام المفضل عند كوثر. سكر. تحبي تشوفي سكر الافلام اكتبيها. Est-ce que تحبي la bagarre، les films policiers تاع الضحك، les films romantiques؟ يا les films d'horreur. يلا كوثر. La bagarre. Comique. يلا. ايش تحبي ال comique؟ ما OK هذا اخر سؤال. اكبر مبلغ خداته كوثر. اخر سؤال. هذه يلا شوفوا est-ce que نعطيك السر تاع دراهمها. لا لا كتبي واش كتب ربي. اكبر مبلغ خداته كوثر. ولا فيه بركة. De toute sa vie ولا في ال sport؟ في ال sport اكبر مبلغ في ال sport. De toute sa vie يعني، de toute sa vie. De toute sa vie. الحاجة اللي تعرفيها. De toute sa vie. لا لا ماشي de toute sa vie. انا فهمت هكذاك. في اكبر مبلغ. اكبر مبلغ حصلت عليها. يلا نشوفوا. وانت ترى كي تنقلي وشنو؟ ممنوع النقل. عليك. من غش انا فليس منا. Je sais pas. Après, si tu sais pas, c'est pas grave. OK ورونا نشوفوا. خافت قمر. دينا علامة استفهام قمر ما عليك. خلاص. هيا وشنو هو؟ محبة الناس. برافو. برافو يعطيكم الصحة اللي لعبتوا معنا هذه اللعبة. لعبتي هذه. C'est une très belle réponse. Très très. Ah oui. درت هكا مع الاول. معليش درت هذه انا. Les réponses خلاص كملنا. كيف كملنا. لا لا تقريبا كيف كيف عندنا vraiment صح يعرفوا بعضهم. الله يخليكم. هذا هدينا كاش ما كنتوا هايلات. Voilà. انا تعرفي c'est très important نقول لك الله يخليكم لبعضكم ان شاء الله. Parce que دوك الخواتات ما كانش معدومين. Je le vois. Oui, on le voit dans la vie quotidienne. Je vois انايا des parce que نتعامل بزاف مع المراة الجزائرية. Eh ben quand je vois des scènes, je vois des histoires parfois, je suis choquée. Oui oui. نقعد نقول هذه كرش وحده جابتهم. تعرفي اش تقولي؟ لا لا تعرفي اش تقولي؟ قولي الحمد لله. انا الحمد لله انا j'ai une richesse، سامحيني مدام، j'ai une richesse اللي نقدرها من عيوني من قلبي من كل شيء في دنيتي. نقدر نقول لك peut-être كيما راهم يقولوا باللي peut-être c'est l'argent qui compte dans ma vie، mais pas du tout.